أنا والد الطفل أحمد حسين البعريني. دقولي من المستشفى الدكتور بكير، دق لي الصبح قال لي معوض بسلامتك الصبي توفى. الصبي صار له 24 يوم بالجوفاز. فرحت لجيب الطفل من المستشفى. قمت وصلت له هونيك، الطرمة تبعت المحوسبة لأجيت اللي هي اسمها سوسن موسى. فقلنا لها شو بدنا ندفع؟ قالت لي طول عليك 2400 دولار. رجع بعد شوي قالت لي في جمعية برعت لك ب 350 دولار، بقي عليك 2050 دولار. فقلت لها ليك ما اخر شيء قعدت شوي هونيك، قلت لها ما معي ادفع المبلغ كله، معي 400 دولار. قولوا لي بقايا، قلت لها باليومين بعطيك اياهم. قالت لي مين بده يكفلك؟ قلت لها بيكفلني مين بدك يكفلني؟ قلت لي دق لاستاذ حدا من عندكم انت هي بتعرفه معروف هو. قلت لها دقيت له، قلت لها خطه مسكر وعم اسمعك. هي قالت لي من تم انه هيدا الاستاذ هلا بينام بهيدا الوقت ما بيفيق. قلت لها والحل؟ قلت لي شو معك؟ قلت لها معي 400 دولار. قلت لها تي للصبيه معك سياره؟ قلت لها اول شيء لا ما معي سياره. قلت كيف جاي تاخذه؟ قلت لها والله مدبر حولي. رجعت قلت لها معي سيارة، هي سيارة لابن اختي. قالت لي بتخلي مفتاح السيارة هون. وين السيارة؟ قلت لها واحكي هونيكي. عيطت للدكتور معن محمود، قالت له يا دكتور طمن لي هاي السيارة قديش بتسوي. قلت لها باش بدي اروح على البيت؟ قالت لي بتدبر حولك. حملت حولي. الدكتور اجى تمن السيارة، قال لها هاي السيارة بتسوى من 2000 ولتحت. اعطيتها 400 دولار نقدي، واعطيتها مفتاح السيارة، واعطتني اذن خروج ومضت لي عليه. وطلعت استلمت الصبي وجيت فيه على الطريق مشي لشارع العوم. طلعت بتاكسي وجبته ضليت جاي، وكان معي ابن اختي هو كان معي.